مرحبا، يعطيكم العافية والسلام للجميع. وين احنا محمد؟ نحن في ساسكاتشوان. ساسكاتشوان. وين بساسكاتشوان؟ وين؟ في مبنى البرلمان ساسكاتشوان. اللي هو صراحة هذا ورانا شايفينه كتير حلو، بجنن، مبنى. مرتب. طبيعة ضمن طبيعة، هو مناخه أو مكانه موقعه ضمن حديقة كتير حلوة، بالإضافة لنهر مرتب كمان كتير حلو. كل الأزهار والورود بأشكال مختلفة موجودة. بالإضافة إذا تلاحظوا هون في عنا تمثال كثير مرتب وحلو كثير، اسمه ذا ميري ماجستي كوين كوين إليزابيث الثانية. الثانية. هاي ملكة كندا يا زلمة. أنا اه نطقها يعني. اه ما شاء الله يعني. طلعت. بس هاي كان لما كانت صبية قبل ما تعجز. وانا يا جماعة كنا بنعرف مين الملكة إليزابيث. هاي كان لما عمرها 20 سنة. صبية. طيب المدينة اللي احنا فيها شو اسمها محمد؟ اسمها ريجاينا. ريجاينا. هي أكبر مدينة في ساسكاتشوان صح؟ أكبر مدينة. لا، في ساسكاتشوان أكثر. قديش عدد سكانهم؟ هلا أنا بتوقع 250 ألف ريجاينا. مظبوط. عدد تقريبا يا حسب. وهديك قديش 300 أعتقد. هذيك 300 يا 300 ألف. 300 ألف. شوفوا يا جماعة في المدينتين هدول 250 و1000 و300، يعني بتحكي عن 550 ألف مدينتين. وباقي كل المقاطعة في 450 ألف. فكلهم متجمعين في هدول المدينتين. ريجاينا اسمها القديم كان وسكانا، اللي هو باللغة الكري، اللغة السكان الأصليين، معناها البافالو بونز، أو حيوان البافالو هو بيشبه أكبر من البقر أو الجاموس، حيوان مشهور في هذه المناطق البافالو، والعظام تبعته كان اسمها وسكانا. فهاي المنطقة فيها بافالو كتير، فكان اسمها وسكانا. لحد هلأ في منطقة بالنا، هلا حورجيكم اياها، اللي هي هناك اسمها وسكانا سنتر. هذا الاسم الاصلي تبع المدينة. شو بيفرق جاموس يعني؟ لا، اكبر حجم. وبيستخدموه برضه التلحين. راسه هيك له قرون. بافالو كبير. طبعا المدينة، خلينا نمشي شوي ونحكي لهم عن المدينة، وبنرجع احنا من هون. يلا بندخل من الحديقه ولا نروح غاد نحكي لهم عن هذول الجماعه اللي شفناهم. طيب نحكي لكم بس تسميه المدينه ريجاينا. هاي الاسم طبعا زي ما حكينا، الاسم الاصلي القديم كان وسكانا. الاسم الحديث ريجاينا، مين سمته؟ بنت الملكة فيكتوريا. ريجاينا باللغة اللاتينية معناها الملكة، فما هي هذه مدينة الملكة، فسميت باسم المدينة الملكية أو مدينة الملكة على اسم ملكة بريطانيا، الملكة فيكتوريا في أيامها في أوائل التسعينيات. مع أنه هاي المدينة بدأ إنشائها في 1800 وثمانينات، يعني 82 83. يعني تركزوش على السنة كتير، لأنه ما حدش كان أيامها متذكر السنة يكتبها. المهم، والله إحنا شكله بعد الكورونا ما حدش حيتذكر هاي السنة كمان. المنطقة الجو حلو. هاي جايز الجو حلو كتير. بس لاحظنا هون في شغلة مهمة بدنا نحكي عنها، وهي معاناة أهل السكان الأصليين اللي هم النيتف. طبعا إقبال البرلمان بالضبط، هاي البرلمان وهاي النيتف قاعدين هون مخيمين، بيحكوا bring our children home. bring our children home. شو قصة bring our children home؟ ذكرها محمد لما درسنا كتاب الجنسية. كان في شغلة اسمها الهوم الريزيدنشال سكول، هي المدارس الداخلية. المدارس الداخلية كانوا ياخذوا أولاد الانديجينس، يحطوهم عشان ينسوا لغتهم الأصلية وينسوا الكالتشر تبعهم، ويجبروهم انهم يدرسوا اللغة الإنجليزية أو الفرنسي. كانوا يعذبوهم في أبيوز، وفي كان ضرب
وفي حتى ناس منهم ماتوا في داخل المدارس، وناس نقلوهم لأماكن أخرى عشان يبتعدوا عن أهلهم ويقولوا لهم إنهم توفوا. فالسكان الأصليين لحد الآن بيعانوا من هذا الريزيدنشال سكول اللي بقت أكثر من 100 سنة في كندا، مع إنه الحكومة الفيدرالية اعتذرت منهم رسميا، لأنه هذا شيء كان مش إنساني ولا شيء طبيعي. ف زي ما انتم شايفين في ناس عندهم صور، وللعلم في بعض الابناء اخذوهم وودوهم على دول ثانيه مثل استراليا او دول ثانيه، فحتى هم ودوهم على مقاطعات ثانيه، مدن ثانيه. هدول الابناء زي ما انتم شايفين صورهم. حديثا يعني توقفت هاي الريزيدنشال سكول. هذا التنت هو عباره عن الرمز تبعهم، هم بيعيشوا في هاي الشغلات. في منهم طبعا ناس توفوا، في ناس زي ما انتم شايفين. Hi guys, how are you? We are supporters. Can we film you guys? Is it okay? Okay. So Give me one thing you're doing to support, and then you can take a picture. I give you a hug. Nah, that's not We are not local, but we would help wherever we can, because you're speaking about your children, and I'm not filming anything. Yeah. And it's very important for any mom. It's everybody will believe in that, of course. This young man is here because the state refused to put a suicide prevention bill in the law. That suicide bill would have helped all citizens in Saskatchewan. And there's a suicide pandemic going on in the northern part of Saskatchewan. But they're also oblivious to the reality that it's already here. It's been here. So correct me, this is not because of the residential school. Max, no. Okay, so This it's another thing. This is another Okay, I was talking about another thing. Okay, Yeah, tell me no, more. no. I want to but know there's no more. Please do, because you know why we have a lot of issues. I got it now. I got it now. There's So, layers. There's layers. so this is for Suicide problems, suicide issue, Is- pandemic going on in the northern part of Saskatchewan. especially with This- indigenous people. Yeah, and this province had an opportunity to put forward a prevention bill that would have mandated service throughout Saskatchewan for all peoples. They Yeah. refused. The parliament refused it. Well, that's a shame. Say it, That's a say shame. it, say it, say it, say it. It's a Yeah. That's shame. Yeah. yeah, it's a shame. So Okay. so So why you think it's you have this pandemic or have this big problem mostly with indigenous people? Is it because you don't have enough jobs, not enough schools and education over there, not enough psychological care or psychological doctors to treat these young people? Do you think is that the reason? How many generations of your family's children were stolen away and abused when they spoke the other language? How many generations of your family? Well, I've read the story of Canada. I know that it's been for a long time. It's like since the establishment of Confederation, they've been taking the children, abuse them. Some of them, I met a lady. She was in Australia, but her parents are Indigenous Canadian. So they took her from parents, told her that your parents are drug addicts, Yep. and they sent her to Australia. She grew up there, and she came back to find her parents. Sadly, she couldn't, because it was no trace since that time. It was very hard. She knew where she's from, but she couldn't find her parents. So I know this is a huge problem among Indigenous youth and the people. It's I don't know how true what we read in the books. That's why you have to talk to the Indigenous people to understand them, because whatever written in books, it's written by settlers. Is that true? Yeah. So we have to talk to the
holder of this problem. We need to understand what happened and why it happened, and how we can engage and solve, because that's the only way we can get in action. We don't need to talk, we need to walk. Talking is easy, going to the parliament, talking, but if you don't make a decision there, you don't pass a bill, it's waste of time and even resource. I notice you're getting upset. You know, this must be really hard on you as a person as well. Sure, sure. It's really interesting, really interesting. I'm a parent. I don't want to lose my child. It's a normal feeling of human beings. So if I don't stand with you guys, I'm not a human being. So the other piece is you're not from here. You from Ottawa? Yes, So when you go back home, I challenge you I will to do. go and find 4 Indigenous people from that territory and invite them to have dinner with you. But be clear about your questions. The work you need to do for your own human is important. It's like this. I don't know how to do this. Pretend you're me. Don't worry about this. We got it for you. We take care of everything. Okay? You're mine. Okay? Yeah. But I'm taking care of everything for you. But it's not what you need. It's not what you want. You're right. But that's okay. I got it for you. Don't worry about it. Yeah, I got it covered. 150 years now. I got it covered. but no actions. No, and Mama, say, close your eyes, close your ears. Because now I created an industry that started with taking land, taking children. And now this province is feeding off the industry of our pain. That's a glitch. Treat us like human beings. I don't want to be equal. I want fairness. I want my children to have jobs. I want my children to have businesses. I want my children to be a part of the society. But see, you have that little piece there. There's a little piece called a treaty. Yes. And that treaty, it's way down there. The intention of the treaty is really important as well. We should be the top, we should be lodged well. We should be having jobs well. But, oh, no, don't worry about it. You're my kid. We will take care of it. We can take Yeah. care of it. Well, guys, So that's your challenge. I will do it. I promise. Yeah. I promise. Pinky promise. Thank you. Pinky's promise. So كنتوا يعني احنا ما صورناهم هم ورانا الان. صراحة المشكلة اللي حكينا عنها شوي قبل شوي، صححوني، المشكلة أعمق. المشكلة إنه هدول الكوميونتي عم بصير شباب زي ما أنتم شايفين بصير عندهم نسب انتحار عالية لأسباب كبيرة. يعني أنا سألتها إذا في أسباب معينة، عشان إحنا برضو الأشخاص اللي موجودين واللي بدنا نحافظ على حقوق وحريات الإنسان نحكي عنها مع النواب والناس اللي بنعرفهم. هل هي نقص في التعليم، ما بعطوهم تعليم كافي؟ هل هي نقص في الموارد البشرية؟ هل هي نقص في العمل؟ هل هي نقص في الكوميونيكيشن أو طريقة التواصل معهم؟ هل هناك في مشكلة في العلاج السيكولوجي أو العلاج النفسي لهدول الأشخاص اللي موجودين؟ هل هم مهملينهم؟ قالت لي المشكلة الكبرى إنه في وعود من 150 أكثر من 150 صارت سنة، لكن كلها كلام، حبر على ورق زي ما بيحكوا، لم ينفذ منها شيء أو نفذ منها لكن القليل وليس الذي يكفي لحماية أبنائهم من الموت، لأنه عم تصير نسب الانتحار عالية جدا بين الشباب وخاصة شباب السكان الأصليين. فهذه مشكلة فعلا موجودة ولا نستطيع أن نخفي عنها أعيننا، وهي مشكلة حقيقية. نحن فكرنا أنه عم بيحكوا عن الريزيدنشال سكول اللي حكينا عنها في البداية، لكن هاي مشكلة الآن واقعة. الريزيدنشال سكول طبعا انتهت وخلصت، لكن هاي المشكلة مشكلة حقيقية الآن يا جماعة. مشكلة أنه بتواجهنا في وقتنا هذا في العصر 21 وفي كندا. فأبناء السكان الأصليين نسب الانتحار بينهم عالية جدا،
ما عندي ستاتستيك، مش هقدر احكي الان، لكن اي واحد ممكن يروح ويقرا عن هذا الموضوع، يثقف نفسه. لانه احنا كبشر لازم نكون اكثر انسانيين مع القضايا اللي بتهتم بقضايا البشر، وخاصه الواحد اطفال. يعني ما حدا بيقدر يحكي انه يتمنى لغيره انه يفقد طفل، يعني هذا إشي او شاب، يعني إشي مش مستحيل. فهذا هو الموضوع اللي كان غاد. نرجع لموضوع ريجاينا. معلش احنا شتينا شوي عن الموضوع، لكن موضوع مهم، وموضوع اللي عايش في كندا لازم يعرف هذا التاريخ، لازم يسمع ويقرأ، لأنه هذا جزء من المكان اللي هو عايش فيه. طيب، هذه البحيرة اللي قدامكم، شايفين الإعلام؟ هاي إعلام مقاطعة ساسكاتشوان الأخضر وتحت الأصفر. البط هذا سموه كندا جوز، هذا موجود في كل الأماكن. بالصيف بنتقل للشمال لعنا لكندا، وبالجنوب بهاجر إلى المناطق الدافئة للولايات المتحدة وتحت. يعني هاي البحيرة اسمها وسكانا أو وساكا سنتر. زي ما انتم شايفين بحيرة جميلة. هذه رياضة صيفية بسموها كانوينج. عمرك جربت كانوينج محمد؟ جربت. حلوة؟ كثير. أنا جربتها 3 مرات، 3 مرات أوقع في المي. عن جد؟ شوي طبعاً. تعتمد على التوازن. بدها توازن زي ما انتم شايفين. هيك مبينة سهلة هي، بس صراحة أنا ما زبطت معي، يعني حاولت جهدي. رياضة جميلة ممتعة للي بحبها وبعرف. ليش وزنه كثير تقيل؟ لا، خفيف، تحمل عادي. هاي البحيرة جميلة جدا جدا جدا. يعني هاي الكندا جوز زي ما انتم شايفين طايرين يا جماعة. هلا اشوفكم شكلهم بدهم يهدوا في المي ولا لا. شوف المنظر، يا عيني يا عيني. طبعا الشمس غطت. هاي ما بدي يهدوا في المية. ايوه، هاي نزلوا في المي. عيني عيني على الجمال. نروح على الحديقة هاي نورجيهم اياها. طيب، شغلات طولنا عليكم في رجعنا، بس مهم جدا نحكي. طيب، بدنا نشوف ايدي بحكي. يعطيكم العافية. ثانك يو يا ايدي، كنا متمنينك تكون معنا. حلمي بحكي دكتور جمال، يا ريت لو تذكر عنوان الحلقة بمكان واضح للمتابعين، وشكرا. صراحة هذا كان في البداية أحد التشالنجز، لأنه إحنا مش عارفين الأماكن اللي نوقف فيها، عدد المحطات، وين حنوقف، شو الطريق اللي حتاخذنا. فكان في تشالنج كبير، فعشان هيك اعذرونا. لكن بتمنى إن شاء الله بس نرجع نعمل شوية إيديت على اليوتيوب شانل. إذا مش عاملين سبسكرايب روحوا سبسكرايب، هتلاقوا كل المحطات محطة بمحطة. إحنا مسمينهم باسم المحطات مش باسم المدن، عشان الناس تابعنا بالمحطة مش بالمدينة. ف صدق يا أخي، المجتمع الكندي مجتمع كئيب وليس مجتمع مثل مجتمعاتنا في الشرق. مش حدخل في هذا النقاش، لكنه لا، المجتمع الكندي مش مجتمع كئيب. بالعكس، بحب الانبساط. زي ما انتم شفتوا عم بيطلعوا كانوينج، بيطلعوا رحل. لكن في ناس عندهم الثلج والبرد، وفي مشاكل كثير طبعا بتصير مع الناس. فما نحكي انه هذا المجتمع كله هيك، لا، في ناس عندهم مشاكل نفسية، ولازم تحترم الصحة النفسية، لأنه في ناس لحد الآن بيعتبروا الصحة النفسية مرض مش لازم نروح، حتى عندنا في دولنا العربية. هذا إشي موجود في كل العالم، ما ننكره. المخدرات برضو مشكلة، الخمور مشكلة، مزبوط. هبة بتحكي الأماكن البعيدة نسبيا اللي متواجدين فيها بشكل أكبر عدد السكان الأصليين باردة ومعزولة، وده بسبب الاكتئاب من نقص الموارد والصحة النفسية لمتابعتهم، وتركيز الحكومة على في أنتاريو طبعا انتقال السكان الأصليين من مقاطعات أخرى بسبب السكان الحكومة، والمفروض
صحيح انه توفر لهم امكانيات اكثر. مزبوط. خلينا نشوف. والتلسكوب. هذا البريميوم مينستر اوف ساسكاتشوان، كان رئيس وزراء ساسكاتشوان زي ما انتم شايفين من 1905 ل 1916، اللي هو هذا المبنى اللي قدامنا بني سنة 1867 وانتهى في 38، اللي هو مبنى البرلمان. زي ما انتم شايفين طلعوا فعلا شيء جميل. صراحة طلعوا، يعني اخذكم بانوراما هيك، شوفوا المنظر. هون قدامك البحيرة، يعني اطلالة جدا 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 رائعة. كل حال احنا لازم نترككم، يسعد مساكم. لازم نترككم الآن، لأنه بدنا نكمل الطريق ونجيب لكم محطات جديدة وشغلات جديدة، ونحكي لكم عن شغلات جديدة، شغلات احنا يعني هدول الانديجينس ما هيك بالصدفة اجت، فحكينا عن موضوع مهم ولمسنا موضوع مهم. اعملوا سبسكرايب للقناة، تابعونا، اعملوا تفعيل لجرس التنبيهات، واعملوا شير لأصحابكم عشان يوصل هذا الفيديو لكل الناس. وإن شاء الله الحلقات الجاية راح تكون، أو المحطة الجاية راح تكون أكثر إثارة. سلام.